السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير في أحسن أحوالكم، صحة فطوركم، صحة شريبتكم، ربي يتقبل منا ومنكم بالصحة والقبول إن شاء الله يا ربي. المهم اليوم ما كان لا كوزينة، ما كان طياب، ما كان والو كما راكم تشوفوا. اليوم عييت، مرضت، الله غالب، ادعوا لي ربي يشافيني. راني في بلاصتي ما تحركتش، بناتي هما داروا كلش، قال لك اللي ما عنده البنات ما عرفوه وين مات. المهم البنات نعمه، البنات سند، البنات يعني قد ما نقول قليل. حتى انا وخياتي كنا بنات في دارنا، كنا خمسة، يعني كي خلات الدار من البنات الحيطان يعني تحسوهم باردين، تحسوا ما كاش مرح، تحسوا ما كاش فرح، ما كاش ذيك الايجابية اللي كانت من قبل. نقول لبناتي، نقول لهم الله يعطيكم الصحة، الله يرضيكم ويرضى عليكم. هاد الطابله كامل داروها هما. ما قدرتش ندخل الكوزينة اليوم، الله غالب، la grippe جاتني قوية ما قدرتش. الله المستعان، والحمد لله رب العالمين قدرهم ووفقهم، داروا فطور. لو كان انا كنت في الكوزينة ما ندير كيما هو، راه قدامكم كلش. داروا طاجين الحوت، داروا الحميس كيما الحلو والشربه كانوا كاينين، داروا les quiches، واش داروا تاني la salade، هما داروا غير هذه ميموزا برك تاع البيض. يعني حتى القهوة وجدوا كلش، خملوا كلش، قلبوا الدار كامل. الله يعطيهم صحيحتهم، فرحوني. اللي عنده بنت يتهلا فيها. هذه هي. المهم هنايا رانا على مائدة الإفطار. أنا كما تعرفوني دايما عندي الماء، خاطيني من المشروبات الغازية والعصائر تاع برا، منين داك حسنا في حسنا، حسنا في سنا كيما يقولوا. المهم أنا عندي الماء والقارص في الطابلة هو الأول، وكما تعرفوا أنا ناكل الحريرة القارص بالحريرة، ماشي الحريرة بالقارص، هذه هي. وما ناكلش الخبز. أنا على مائدة الإفطار. بدينا نفطروا هنايا. حبيت نشارك معكم مائدة الإفطار تاعنا والاجتماع تاعنا عليه، وإن شاء الله ربي يبارك لكم. كل ما تجتمع عائلة على أكل ربي يبارك لها فيه. المهم واش نقول لكم، جيت اليوم نقول لكم برك دعموني، يعني malgré ما خدمتش اليوم، ما درت كوزينه وما طيبتش وما صورت لكمش، بصح هكذاك وتقيدت معكم بهذا التوقيت، لازم دائما نحط لكم فيديو على هذيك. واش نقول لكم، ما بغيتش نخل معكم بالوعد، بصح كيما راني معاكم هكذا à jour، ماذا بيا تكونوا معايا à jour، تبارطاجوا ديك القناة وهاد الفيديوهات وكبروا لنا القناة شوية، راه دار داركم، القناة قناتكم، راكم تستفادوا كل مرة تعرفوا حاجة جديدة. يعني ما تبخلوش عليا بالدعم تاعكم، ما تبخلوش على خياتكم انهم يعرفوا وصفه ولا وصفتين ولا ثلاثة ولا اي حاجة يعني تقدمها صاحبه القناة. ليلى دائما في الخدمة، واخوات ليلى دائما في الدعم والمسانده، وكي تكثروا ال partage ونجمعوا اكبر عدد من المشتركين ممكن، رايحة ترجع القناة وتكبر كما القناة السابقة اللي وصلت 10,000 متابع وللاسف ما بقاتش. المهم انا حابة نعوض في هذه واسرع وقت ممكن، لو سمحتم. واش نقول لكم، راكم تعرفوا ليلى ماشي من اليوم، هذه 4 سنين ولا هذا العام الخامس على اليوتيوب. يعني المشتركين تاوعي اللي كانوا من قبل، كاين اللي ما وصلهمش يعني الجديد تاع القناة هذه، يعني كاين اللي ما وصلتهمش القناة الجديدة. انا ماذا بيا تنتشر باش توصل للمشتركين تاوعي القدم. ما عرفتش كيفاش نتواصل معاهم باش نبعث لهم القناة الجديدة ويتابعوني فيها، كانوا متابعين اوفياء تاع بصح. ربي يحفظهم ويبارك فيهم والله يذكرهم على خير وين ما كانوا. نقول لكم نتوما صح والله غير كنتوا صح داعميني ومتابعين. مش عارفه نحط في فيديو شورت، نحط publication على المنتدى، نحط فيديو، نلقاهم كامل هجموا، نلقاهم كامل علقوا وشاركوا. المهم بعد هاد المائدة الرمضانية تاع الفطور، صحة فطوركم صحة فطورنا. جيت لهنا حطيت قهوة، كما تعرفوا نحب البخور ونحب هاد الروحانيات وهاد الاجواء. انا كملت قهوتي ويعني وبديت قريت الورد تاعي، تسمى هذا وراني مكملة. صليت العشاء وراني قاعدة ندير لكم في المونتاج للفيديو، وندير لكم في التعليق على الفيديو، نقول لكم ربي يتقبل مني ومنكم ومن سائر المؤمنين والمؤمنات، ربي يرحم موتانا وموتى المسلمين، ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين، ويفك سجن كل مسجون ان شاء الله. ربي يفتح علينا وعليكم بالخير ويجبر بخاطرنا وخاطركم ان شاء الله. تهلاو لي في رواحكم، الى فيديو غد بحول الله تعالى، ربي يقدرنا ان شاء الله. السلام عليكم.